ومرحبا بكم من جديد في قناتي وقناتكم شاف ليلى غاسترونومي. كنتمنى يا رب تكونوا باحسن صحه وعافيه. اليوم غادي نحضروا مع بعض ان شاء الله كيكه ديال قدره قادر. كتكون من 3 طبقات. اول طبقه كتكون من الكراميل، ثاني طبقه من الفلون كراميل، وثالث طبقه من الكيك بالشوكولا كيك. فكتجي على هذا الشكل، فعلا كتجي من ألذ واروع ما يكون. كنتمنى انكم تجربوها لانه فعلا تستحق التجربه، وانا شخصيا كنحماق عليها وكتجي رائعه بطريقه جد سهله. فكنتمنى لكم انتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بكم. اشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اسفل الفيديو، ابوني او سبسكرايب، وكذلك تفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد عبر القناه. شكرا بزاف الناس اللي انضموا جداد للقناه، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني بالاضافه ديالكم. فبسم الله على بركه الله نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. اذا هذا الكيك فاول طبقه غادي نبداو بها وهي الكراميل. عندي هنايا كاسرونه تكون من الاحسن من هذوك الكاسرونه الثقال اللي كتكون ما كتلصقش. فعندي هنا كاسرونه، عندي كاس لاروب ديال سنيده، ممكن نستعملوا حتى كاس يعني حسب الحلاوه اللي كنبغيو. فانا غادي نستعمل كاس لاروب ديال السكر الخشن اولا سنيده، وغادي نوضعوها فوق النار باش تولي لنا كراميل. يعني نحركوها مره غير بهكا. انا غادي نوريكم الطريقه كيف كتشوفوا. فهنا عندي السكر ها هو بدا كيذوب، هانتوما كيف كتشوفوا. كنبقاو نحركو غير هكا مره بلا معلقه بلا حتى شي حاجه، غير بيدينا هكذا كنحركو الكاسرونه حتى كينحصلوا على لون ذهبي، ما يكونش مارون فرونسي، يعني يكون بين وبين باش ما كيتحرقش لينا هذاك السكر وكيصبح المذاق ديالو مر. يعني فقط يكتسب واحد اللون اللي هو ذهبي غادي القهوي اولا المارون صافي وكنزولو. فغادي نستمر على هذا الشكل مره تنحركو باش هذاك السكر اللي تيكون في الفوق حتى هو كيهبط الى مس العافيه. هانتوما كتشوفوا، ونعاودو نتلاقاو باش نكملوا باقي المراحل. اذا بالنسبه للمول اللي غادي نستعمل فغادي نستعمل هذا المول العادي، ممكن نستعملوا اي مول متوفر عندنا. انا فقط لتفادي الالتصاق فكندهنو بشويه ديال الزبده، ممكن ما دهنوش. عندنا هنا الكراميل ديالنا ها هو كيفاش كيجي. كنحصلوا على هذا اللون هذا بسرعه كنحاولوا اننا نصبوه لانه راه في ساع كيجمد لينا. نحاولوا في نفس الوقت نخدموه في المول ونردو بالنا مع اليد ديالنا والاصابع ديالنا. نحاولوا اننا هذا الكراميل ما يقيسش لينا اليد ديالنا، لانه فعلا الحراق ديالو الله يحفظنا ويحفظكم فهو صعيب بزاف. يعني انا ديجا راه المول ديالي سخن. اوكي صافي غادي نخلي هذا على جنب ونعاودو نكملوا باقي المراحل. ندوزو للطبقه الثانيه ديال الكريم كراميل اللي غادي نستعملو في هذا الكيك. اذا المقادير اللي غادي نستعملو في الكريم كراميل، فعندي هنا 3 البيضات بالحجم الصغير، كيكون الحجم ديالهم هو هذا. اما الا كان عندنا البيض بالحجم كامل فكنستعملو فقط 2 ديال البيضات. عندي 2 كيسان عنبه ديال الحليب، كذلك شويه ديال الفاني ليكيد وشويه ديال الفاني هكذا سائله. ممكن نستعملوا فقط السكر الفاني الا كان ما متوفرينش عندنا هادو بجوج. بالنسبه للسكر فغادي نستعمل نص كاس ديال السكر. كذلك السكر كيبقى حسب الذوق، الا كنا كنبغيو الحلاوه اكثر فكنديروا حتى الكاس لاروب. انا كنحاول انني نقص شويه ديال السكر لانه ديجا راها فيها الكراميل وفيها الكيك وفيها كذا، فمن الاحسن اننا نحاولوا نقصوا شويه ديال السكر. فغادي نستعمل الخلاط ديال العصير هو اللي غادي نخلط فيه. غادي نوضع الحليب كيف قلت لكم 2 كيسان عنبه ديال الحليب يكونوا عامرين بطبيعه الحال. غنضيف السكر يعني جميع المكونات. الفاني ليكيد ممكن تستعملوا فقط الفاني السكر الا ما كناش كنتوفروا على هذا الفاني هذا. ونضيف البيض ونخلطهم مزيان حتى كينسجم لينا العناصر كلها مع بعضها. البيض بطبيعه الحال راه مغسول من قبل. صافي غادي نخلطهم كاملين مع بعضهم.
اذا كيف كتشوفوا فهذا هو الخليط ديالنا كيصبح على هذا الشكل. فغادي نجيب المول اللي وضعنا فيه الكراميل. هانتوما كيف كتشوفوا راه ديجا يبس لينا الكراميل، يعني في ساعه كيبس. غادي نصبوا فيه هذا الخليط عادي، هذا غير صوت ديال الكراميل لانه الحليب بارد والكراميل راه باقي شويه سخون فكيصدر هذا الصوت. صافي نخليهم حتى هما كذلك على جنب وندوزو باش نحضروا الخليط ديال الكيك اللي غادي نوضعوه كطبقه ثالثه. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو ديال الكيك، فعندي 2 ديال البيضات، كاس لاروب ديال السكر السنيده اولا السكر الخشن، كيبقى حتى هو على حسب الذوق، ممكن نستعملوا حتى الكاس. عندي كاس لاروب ديال الزيت المائده، كاس ديال الحليب، قليل من الفاني، 2 ديال خميره الحلويات من وزن 8 غرام، 2 معالق كبار ديال الكاكاو البودغ يكون داك الخام يعني اللي تيكون فيه نسبه الكاكاو اعلى، 2 ديال البيضات، والدقيق كيبقى حسب الخليط، يعني تقريبا واحد 2 كيسان ديال العنبه. وبطبيعه الحال ما نساوش قبصه ديال الملحه، فقط القليل اللي غادي نحتاجو ديال الملحه. فعندي في واحد الاناء فغادي نوضع فيه البيض. بالنسبه للطريقه فممكن نخلطو يا اما بالضراب الكهربائي ديال العصير، الخلاط الكهربائي ديال العصير، اولا بالضراب. فكنوضع البيض، غادي نضيف له الزيت كذلك السكر، شويه ديال الملحه. الملحه دائما تنقول لكم في الكيك فكنوضعوا القبصه ديال الملحه ضروري، شويه ديال الفاني. وغادي نخلط هاد المكونات كلها مع بعضها حتى كتنسجم، عاد غادي نضيفوا ليها الحليب. بعد ما كنخلطوا الخليط ديالنا كيصبح على هذا الشكل، غادي نضيفوا الان الحليب، نعاودوا نخلطوا واحد شويه. في هذا الاثناء غادي نبدا نضيف، اول حاجه غادي نضيف الخميره والكاكاو، ونضيف كميه من الدقيق. فالخليط ديالنا كيخصو يبقى شويه جاري، يعني ما يكونش قاصح. في هذا الاثناء فانا حطيت الفران كيسخن بدرجه حراره متوسطه، كيبقى حسب الفرن المتواجد عندكم. هنا عندي بطبيعه الحال الدقيق الخاص بالحلويات، ومن طبيعه الحال هاد المكونات اللي هما تيكونوا جافين فمن الاحسن اننا نغربلوهم. ثم غادي نخلطوا هاد المكونات شويه مع بعضهم. ثم ضفت مره اخرى الدقيق، عندي تقريبا كيسونس ديال العنبه. غنوريكم الخليط كيفاش خصو يكون. فالخليط ديالنا خصو يكون بهذا الشكل هذا، يعني ما قاصحش، يكون سائل بهذا الشكل. صافي غادي ندوزو باش نوضعوه على المكونات الاولى. فغنجيب الخليط الاول ثم غادي نوضع فيه هذا الكيك. بالنسبه للناس اللي هما اول مره غادي يجربوا هذا الكيك فتيقولوا كيفاش سبحان الله يعني الخليط ديال الكيك كيهبط في هذا في الكريم كراميل، لكن هو فقط ما تيدخل الفران وكيبدا كيطيب فسبحان الله هذوك الطبقات كيتعزلوا، يعني كتولي طبقه الكيك بوحدها، طبقه ديال الكراميل اللي وضعنا في الاول بوحدو، طبقه ديال الكريم كراميل كتجي حتى هي بوحديتها. فغادي نوضع هذا الخليط هكذا كيف كتشوفوا. فمن بعد ما عمرت هذاك المول بالخليط ديال الكيك غادي نجيب واحد يا اما صينيه ديال الفران، اولا انا غادي نستعمل هاد المقله الثقيله. غادي نوضعها هكذا، نوضع في وسط منها المول، ثم غادي نجيب الماء اللي تيكون غليان وغادي نوضعو من التحت، وغادي ندخلها الفران كطيب على حمام مائي كيف كتشوفوا لمده ديال 60 دقيقه على عافيه كيف قلت لكم مهيله. صافي غادي ندخلها طيب في الفران حتى كتكمل 60 دقيقه، عاد كنشوفوها يعني واش طابت ولا لا. باش نعرفوا بانها طابت كناخذوا واحد الكيردون اولا سكين وكنوضعوه هكذا في وسط الكيك الى خرج لينا ناشف فتيكون هذا الكيك ديالنا واجد. ومن بعد نتلاقاو باش نكملوا المراحل المتبقيه ان شاء الله. من بعد ما كنخرجوا الكيك من الفران فكيف قلت لكم من بعد 60 دقيقه
على فران كتكون العافيه ديالو مهيله. فكناخذ واحد الكيردون او العود ديال الاسنان كنخشيوه هكذا، الا خرج لينا نقي يعني ما فيه حتى شي حاجه، فكتكون الكيك ديالنا يعني طيبه وموجوده. فغادي نخليوه حتى كيبرد لينا تماما هكذا خارج الثلاجه، فقط في المطبخ. من بعد كنوضعوه في الثلاجه لمده ديال 3 ديال السوايع حتى كيبرد لينا داك الكيك تماما. عاد غادي نشوفوا طريقه باش نزولوا هذا الكيك من هذا المول. من بعد ما كتبرد لينا الكيكه ديالنا كتصبح بارده يعني تماما، فغادي ناخذ عاوتاني نفس الطاوه اولا المقله الثقيله، وغادي نوضع فيها الماء غليان باش يعاود يذوب لينا هذاك الكراميل اللي حضرنا بالسكر. غادي نوضعوا فيه الكيكه ديالنا تقريبا واحد 2 دقائق 3 دقائق، غير نحسوا بانه هذاك الكراميل اللي وضعنا لتحت يعني داب لينا، باش ملي نقلبوا الكيكه ما يكونش محجر في القاع ديال المول. فغادي نخليوه حتى كيذوب، يعني كنحسبوا ليه واحد 2 دقائق بحال هكا 3 ديال الدقائق ونزولوه. غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي نزولوه من المول ونشوفوا الشكل النهائي ديالها ان شاء الله من بعد ما نحيدوها من الماء سخون. من بعد ما كنحسوا بانه داك الكراميل غادي يكون داب، كناخذوا واحد الصحن ديال التقديم غادي نوضعوه فوق المول بسم الله ونقلبوه بهذا الشكل. فوالا كنهزوه وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك. كيف كتشوفوا كيجي رائع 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 من ألذ واروع ما يكون. طريقه جد ناجحه. نحيدو هاد الطيف اللي من هنا. كنتمنى ان شاء الله يكون نال الاستحسان ديالكم. كيف كتشوفوا فها هو الكراميل هكذا نازل في الطبق من التحت. كيف كتشوفوا راه كيجي من ألذ واروع ما يكون. فكنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون نال الاستحسان ديالكم، وكذلك الطريقه اللي خدمنا بها هذا الكيك يكون سهل جدا بالنسبه لكم وتجربوه لانه فعلا كيستحق التجربه. فكنتمنى الا عجبكم الفيديو خليوا لي لايك وبارطاجيوه ما بين الاهل الاصدقاء ديالكم لتعم الفائده. كنتمنى كذلك ما تبخلوش عليا بالاشتراك بالضغط على زر الاشتراك ابوني او سبسكرايب وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد عبر القناه. فخليت لكم راحه والى وصفه قادمه وفيديو قادم باذن الله.